بسم الله الرحمن الرحيم. الآن البر سترسل رسالة تحذيرية إلى قادة العدو بأن يحمي الغلاف بالكامل ويرفع الوحدات. برق هذه هدية دقيقة عشان نطلع كلهم الصور. اللي فوق اللي فوق شباب ارفع لفوق. أنا جاهز الطيارة. وين الخيط؟ هذا الخيط يا والله شيخ. تعال تعال شوف هذا اكيد خلاص استنى يلا يا بابا. وهؤلاء المستوطنون الذين احتلوا أرضنا يجب عليهم أن يرحلوا فورا، لأن هذه الأرض أرضنا وهذا التراب هو ترابنا. نطلب كسر الحصار عن قطاع غزة ونطلب أن تظل غزة شوكة في حلق الاحتلال، لأن الاحتلال أوقف دخولها إلى قطاع غزة بسبب لا نعرفه. الاحتلال كعادته يعني يحاول بشتى وبكافة السبل أن يخنق غزة وأن يحترقها ونربط بها شعل متفجرة وشعل محترقة في أراضينا المحتلة بالكامل. نعم متزوج ولدي 3 من الأبناء، لأنني حينما أرى أبنائي مليان حرايق. استنى يلا بسم الله الرحمن الرحيم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. اللهم سدد رمينا يا الله. اللهم سدد رمينا يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا روح في حال سبيل. بلاش علق. في هذا الفعل وقع. كسرها بس كذا. ولعت غدا واحد. ولعت غدا. في حريق. هذا المكان. خذ لك صورة. بأننا دائما في مقدمة الميدان سنحرق غلاف. ندعوهم للاستجابة الكاملة لمطالبنا هذه المطالب المتمثلة في الشعب الفلسطيني المضطهد. لدينا متاح وتعالى مهما هدد هذا العدو الجبان المتغطرس بآلياته، دائما سنرسل ما هو متاح لدينا وما هو مشروع لدى الشعب الفلسطيني من وسائل. رسالتنا هي رسالة مشروعة نطالب بها بأن نفك الحصار عن قطاع غزة الحبيب المفروض عنه منذ عدة سنوات. نطالب بأبسط حقوقنا وهي فك الحصار عن قطاع غزة. نحن كشباب ثائر وكوحدات عاملة وخصوصا وحدات برق الجهادية دائما نسعى لأن تحقق مطالب هذا الشعب الفلسطيني كاملة غير مجتزأة. هذا العدو الجبان من خلال الوساطات الموجودة يسعى دائما إلى التملص من هذه القرارات. نحن بدورنا يجب أن نكون في الميدان لكي نثبت ونغير المعادلة. سنطلق مزيد من البلالين الحارقة والمتفجرة حتى تحقيق كافة المطالب المشروعة والبسيطة لهذا المواطن. الاحتلال يراوغ دائما في الاتفاقيات وهذه عادة له، يعني مش أول مرة، لكن نحن دائما نسعى لأن نكون في الميدان حتى نرغم هذا العدو بتحقيق المطالب المشروعة لدينا. الاحتلال استهدف أكثر من مرة الوحدات العاملة في الميدان، هذا من غطرسة هذا